السلام عليكم خوتي المغاربه، خواتاتي المغربيات، نتمنى كلشي يكون مزيان، كلشي يكون بخير. هذه واحد التحية كبيرة للجنود المغاربة اللي قايمين بواحد العمل اللي هو جبار في القرقارات. تحياتي كبيرة للشاليه المغربية المقيمه في الخارج اللي قامت بواحد المسيرة سلمية في اوروبا، في امريكا، في جميع الدول. وشكرا بزاف بزاف لجلاله الملك نصره الله وايده، وحنا ديما انت تاج فوق الراس، قسما بالله قسم، موتوا عليه قانون او ديما او يعطيه. خليكم مع واحد ال disque. وشكرا للافارقه اللي قاموا بترجمه ال disque ديال المسيرة الخضراء وخرجوا لنا disque اللي هو زوين من عندهم. خليكم مع خاوتي باش ما نطولوش، كاين ناس مورانا او يعطيه. هذه contre على جبهة البوليزاريو المسترزقين طلابه، يسمحتوا في عايلكم او يعطيه. اسمع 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 اسمع، ديما drapeau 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 drapeau. شكرا لجميع الدول الافريقية اللي تضامنت مع المغرب، موت عليكم قانون وعز سيدنا الله الوطن الملك، وديما وتيري عليه، ديما نجمه خضراء ورايه حمراء، ديما موتوا عليك ما عليك في الصباح او تيري عليه. ايوا شكرا لجميع الناس اللي تضامنوا في هذا الهاشتاج هذا، نموت عليكم ويعطيه. عاش سيدنا وعاش المملكة المغربية، اللي بغا بغا واللي ما بغاش يموت يخبز. هيا مش لكم قانون وديما او يعطيه. الصحراء مغربية وستبقى مغربية، أبى من أبى وكره من كره، نفديها بدمنا وأرواحنا، لا مجال للحوار في هذه النقطة الحساسة. المرتزقة ينشرون أقوال كاذبة وينسون أننا صامدون وأقوياء لأننا على الحق. النصر من الله، عاش الملك، وشعارنا هو الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي وخواتاتي المغاربة فيما كانوا، تحية لكم كبيرة كبيرة وكبيرة بزاف من طنجة إلى القويرة. الإخوان كتشوفوا اللباس الصحراوي، كتشوفوا الراية المغربية، هذا دليل على أننا وطنيون وأننا دائما جنود مجندون وراء صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. زيادة على أن الوطن ديالنا والصحراء المغربية دائما في القلب، ولكن دائما كذلك معنا في الحياة ديالنا، رغم أننا يعني في الديار الأوروبية، ولكن اللباس والتقاليد الصحراوية والراية ديالنا دائما ما كتفرقناش، والحمد لله. ولهذا الإخوان هذا الفيديو أو لا هذا المقطع ديال الفيديو غادي يكون مخالف على الفيديوهات اللي كنديرهم، لأن جينا نردو فيه على الشرديمة ديال البوليزاريو وعلى يعني هاد الواهمين، باش نقول لهم ما تكونوش واهمين، إننا دائما جنود مجندون وراء صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، رغم أننا في أوروبا، وقت ما احتاجنا البلاد ديالنا غادي نكونوا حاضرين بدون تأخير. الإخوان والأخوات جينا كذلك نقولوا البوليزاريو أو هاد الشرديمة ديال البوليزاريو أو هاد المرتزقة ما تكونوش واهمين، أن المغاربة كلهم ملي كتكون قضية وطنية كلهم كينضموا لها، وكلهم غادي يكونوا واقفين وقفة رجل واحد وراء صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله. جينا كذلك نقول لهم بأن الصحراء مغربية منذ فجر التاريخ وستظل مغربية إلى الأبد. ونقول لكم كذلك الإخوان اللي كاينين يعني في تندوف أو المحتجزين في تندوف، مرحبا بكم في الوطن ديالكم. كيف قال المغفور له جلالة الملك الحسن الثاني الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، إن الوطن غفور رحيم. مرحبا بكم، اللي بغى يجي هذا بلادكم إلا بغيتو، ولكن المرتزقة يديروا في بالهم بأنه لن نسمح في حبة رمل من الصحراء المغربية، ودائما نحن مجندون، جنود مجندون وراء صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. وكذلك تحية كبيرة وكبيرة بزاف للقوات المسلحة الملكية المغربية بالقيادة الرشيدة ديال جلالة الملك، ودائما تحت شعار الله الوطن الملك. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم، كراكم دايرين لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي، امين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خوتي وخواتاتي، معكم فاتحة فاعله الخير، خارجه الناشد اليوم نقول تحية الصحراء المغربية. رحنا مع محمد السادس وتحياتي ليه، والله يشافيه لنا ويطولنا ربي في عمره يا ربي، امين. وحنا مع خوتنا اللي في الصحراء، ودائما غتبقى صحراء مغربية ما غيقلح لنا حتى واحد. رحنا معكم بالقلوب ديالنا، بالدم ديالنا، بكل شيء. حنا كجاليه المغربية رحنا معاكم، وكنقول تحية الصحراء المغربية، تحية الصحراء المغربية، وغتبقى ديما مغربية ما غيقلح لنا حتى شي واحد. الصحراء ديال المغرب وغتبقى ديما مغربية. رحنا معكم اخوتنا اللي في الصحراء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي داخل الوطن وخارج الوطن، تحية كبيرة، تحية احترام وتقدير من القلب للمغاربة الاحرار من طنجه للقويره، وكذلك تحية كبيرة للجاليه المغربية في جميع بقاع العالم على التفاعل الكبير ديالهم، وكذا على التضامن ديالهم مع الوطنية الصحراء ديالنا، وعبروا في جميع بقاع العالم على الخرجات ديالهم على انهم وطنيين احرار، واكدوا بالملموس أن الصحراء مغربية وسوف تبقى مغربية نظرا لحبهم الوطن ديالهم. وأكدوا كما قال جلالة الملك محمد السادس أن لا مكان للخونة، وأن الصحراء مغربية وسوف تبقى مغربية، وسوف ندافع عنها كما دافع أجدادنا عن الوطن، ونحن فداء صحرائنا وفداء لملكنا وفداء لوطننا. الله الوطن الملك، الله الوطن الملك، والصحراء مغربية وسوف تبقى مغربية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وكلنا صحراؤنا، والصحراء مغربية، أحب من أحب وكره من كره، الصحراء مغربية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، هذه رسالة إلى البوليزاريو بخصوص الصحراء المغربية. الصحراء صحراؤنا والملك ملكنا، له النصر والعزة. متى كنتم دولة؟ لم نسمع بدولة من قبل اسمها الصحراء الغربية الديمقراطية المولودة في مهد الجزائر والجنرالات خادمي الاستعمار السابق. فرنسا هدفهم الضغط على المغرب ووقف عجلة التنمية المغاربية. لو كانوا يحبوكم لماذا لم يبنوا لكم منازل في تندوف أو طرق مرصصة أو مستشفيات لاستقبال المرضى أو أبسط وسائل العيش الكريم؟ يدفعون لكم خردة السلاح للدفع بكم إلى الانتحار، ويبيعون لكم الوهم بدل الواقعية والحكم الذاتي للعيش الكريم في مستوى التطلعات بشهادة الأمم المتحدة نفسها. ليعلم الجميع وتعلم معهم المرتزقة ومن يدعمها على أن عقيدة الجيش المغربي مترسخة عبر التاريخ لا توجد مثيل لها في المنطقة، والأعداء يعرفون هذا. أما مسألة أسلحة الخردة التي تتوفر عليها الجزائر أصبحت لا تساوي شيء، والدليل أنها فشلت في سوريا وليبيا من طرف الأسلحة التركية الصناعية المحلية، ناهيك عن الجنود الذي لم يتجاوزوا يوما التكنات. أما الأسود المغاربة فيمتلكون من التجربة ما يجعلهم في الصدارة. فتحية للأمم المغربية التي أنجبت مثل هؤلاء الجنود، وستظل الصحراء مغربية رغما عن أنف البوليزاريو حتى يرث الله. من هذا المنبر نناشد صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله أن يعيد لنا مسيرة خضراء أخرى حتى نعلم أو نلقن درسا للمرتزقة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا الإمام. اليوم الحمد لله باسم جمعية حركة الشباب الملكية للمغاربة عبر العالم، أصالة عن نفسي ونيابة جميع أعضاء ومنخرطين، جينا نبلغوا واحد السلام الحار إلى سيمو تركيا، اليوتيوبر المعقول، اليوتيوبرات المعقولين، عكس بعض اليوتيوبرات المرتزقة الذين يسعون وينصبون وتيطاولوا على أعراض الناس في إطار باش غيديروا ال buzz، باش يصوروا الفلوس، إلا فلوس الحرام. راعيوا راه انتم عندكم خواتاتكم، عندكم عائلتكم، ولكن كيف تدين تدان. حنا قواعدنا حنا تحت شعار الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم 7 12 2020. راه حنا جينا هنايا معززين مكرمين من مدينة القنيطرة، وانطلقنا من مدينة الدار البيضاء وجينا حتى المعبر كركارات. هاد ال dédicace كنحيي به الاخ سيمو تركيا، سيمو تركيا المغربي القح اللي كيعيش في دولة تركيا. خويا سيمو تركيا كنحييك بزاف باللي انت رجل وطني ملكي حتى النخاع. تحياتي ليك و dédicace ليك خويا سيمو تركيا اليوتيوبر ديالنا، كنموت عليك من خوك عبدو الريفي. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسالة من سهيل في باريس، مواطن مغربي مقيم بالديار الفرنسية. كنعطي التحية للجالية كاملة المغربية المقيمة بالديار الأوروبية. بغيت نوجه واحد الرسالة للبوليزاريو كيف ما كيقولوا، الخارجين عن الطاعة ديال المغرب. باختصار باش من كيف ما كيقولوا ما نغطيوش الشمس بالغربال، غنقول لكم واحد القضية. المغرب عنده خريطة، شنو هي؟ من طنجة حتى للقويرة، صافي، أرضنا وأرض أجدادنا باش ما بغيتو، وبشعار الله الوطن الملك. هذه وحدة. أما إلا كانوا حكام الجزائر كيف ما كيقولوا كيقيدوا فيكم البوليزاريو باش تضربوا في المغرب وتضربوا في الوطنية ديال المغرب، فراه المغرب باش نقول لكم كيف ما باش نزيد نوضح لكم مزيان، فالصحراء في مغربية والمغرب في صحرائه. هذه بكل وضوح وبكل بدون نقاش. الشعب المغربي انا بعدا شخصيا مستعد لاي حاجة، اي واحد غيمس ضره من الوطن ديالي، اي واحد غيمس ضره من الراية ديالي بشعار الله الوطن الملك، الله يعطينا معاهم اللي بغاو. فاحنا راه ما عندناش مشكل مع الشعب الجزائر كشعب، لان الشعب ديال الجزائر ما عنده حتى علاقة بهادشي، ولكن عندنا مشكل مع الحكام ديال الجزائر اللي هما اللي دايرين هاد الفتنة هادي. فالرساله راها واضحة وواضحة بزاف، وكيف ما كيقولوا المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها حتى ان يرث الله الارض ومن عليها، وبشعار الله الوطن الملك. الاخوان شكرا لكم، كان معكم سهيل في باريس. تحية خاصة لجميع المغاربة داخل الوطن وخارج ارض الوطن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حياكم الله من قناة عالم العولة الفاسية. العيون عينية والساقية الحمرانية، والواد وادي يا سيدي، والواد وادي، والواد وادي يا سيدي، والواد وادي. تحية للمغاربة من طنجة للقويرة، تحية للعيون والساقية الحمراء، وتحية لبوجدور وناس الداخلة، وتحية لناس طنطان وكل مدن الصحراء المغربية. الصحراء مغربية وستبقى مغربية رغما عن أنوفكم، رغما عنكم، لأنها أراضي مغربية وستبقى مغربية. لن ولم نفرط ولو في حبة رمل من صحرائنا. تحية كبيرة لجنودنا البواسل، وتحية كبيرة للقوات المسلحة الملكية. تحياتي لكم خوتي خوتتي، والصحراء مغربية وستبقى مغربية. مع ألف سلامة. خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب، والصحراء مغربية وغتبقى ديما مغربية، وشعارنا الله الوطن الملك. تحية كبيرة للجيش المغربي، تحية كبيرة للصحافة اللي دائما كتوصل لنا معلومات اللي هي صحيحه 100%. تحية للناس اللي عندهم الغيرة على بلادهم ولا على ولادهم. تحية كبيرة لاي واحد مشى لديك القرقارات واي واحد شارك فيها، تحية لهم كبيرة كبيرة بزاف من القلب. كنقول دائما الله يخلي لنا الملك ديالنا محمد السادس نصره الله تعالى، الله يطول لنا في عمره والله ينجيه لنا يا ربي. من عند اختكم امل بيوتي. الله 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 الله. السلام عليكم، معكم اخوكم عبدو السلاوي باسمي وباسم المتتبعين ديالي. كلنا المغاربة، الصحراء مغربية وغتبقى مغربية، احب من احب. وكاره من كاره، وكلنا شعارنا الله الوطن الملك، لا للخونه، لا للفاسدين، لا للظالمين، وكلنا مغاربة تحت شعار الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كنتمنى نلقاكم في تمام الصحة والعافية وتكونوا بخير وعلى خير. تحية للمغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. كما كتعرفوا الإخوان، جينا نردوا على بعض الصفحات الإلكترونية وبما يسمى بالذباب الإلكتروني، وجينا نجاوبوا بعض الجزائريين الخونة. ما كنهضرش على كل شيء، لأن الشعب المغربي والشعب الجزائري أشقاء وخوة، وديما كيبقاو خوا خوا. كما قلت لكم الإخوان، نحن جنود مجندون وراء صاحب جلالة نصره الله. الصحراء مغربية وستظل مغربية، وهذا message الجبهة البوليزاريو، الجبهة الانفصالية الإرهابية اللي كتدعي أنها عندها واحد الأرض وأنها جمهورية صحراوية ديمقراطية. هادشي ما عمرو كان في التاريخ. هاد الناس خصهم يمشي يدرسوا التاريخ ويعرفوا التاريخ ديال هاد الوطن الحبيب، ويعرفوا بأن المغرب خدا حروبات في التاريخ باش أنه يحافظ على الأرض ديالو وعلى الشعب ديالو. المهم الإخوان، هذا كميساج لهادوك الجزائريين اللي كيدعيو أنهم كيدعموا جبهة البوليزاريو الانفصالية. حتى لهنا كنقول لكم ما عندكم ما تصوروا، المغرب في صحرائه والصحراء مغربية وستظل مغربية. Peace. كان معكم ولد الشمال، السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الزروكي فؤاد القاطن بالديار الألمانية، والموضوع هو الصحراء. كما نعلم، المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها، ولا عزاء للحق دين متربس مستفز. وكما نعلم أن إخواننا الجزائريين رحنا خاوة خاوة بدون عداوة، وأقصد بعض الآخرين الذين يستفزون صحراؤنا. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخواني الكرام. ديما شعارنا الله الوطن الملك، الله الوطن الملك. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. إخواني الكرام، إخواني أخواتي المغاربة، أنا صاحب قناة الغرباوي مصطفى، الغرباوي مصطفى، باعتباري شخص مغربي من أسرة مغربية، أضم صوتي لجميع أصوات المغاربة. نرفع صوتنا إلى للإخوان الكرام. الصحراء صحراؤنا، والملك مالكنا، الملك مالكنا. الصحراء بلادنا، نموت على بلادنا. كما تقول واحد المثال مغربي، موت على بلادك ولا على ولادك. ده شعارنا دائما وأبدا، دائما وأبدا، الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم، تحياتي لكل من يشاهد هذا الفيديو، تحياتي لكل مغربي يحب ملكه المحمد السادس نصره الله وأيده وأطال في عمره وشفاه الله. تحية لكل مغربي تشبت بمغربيته في أي مكان وأي زمان. تحياتي لكم كاملين اللي كتشوفوا هذا الفيديو. معكم محمد صاحب قناة مول ماسك. بغيت نقول في هذا ال message، فتا أنا كنضم الصوت ديالي لكل المغاربة في كل بقاع العالم اللي اتحدوا وكانوا صوت واحد وكيناديو بالصحراء المغربية، كيناديو بمغربية الصحراء عفوا. فنحن كمغاربة جينا في هذا الفيديو ده باش نعبروا على أننا مغاربة أحرار، كنبغيو البلاد ديالنا وكنبغيو الملك ديالنا، وكنقولوا للملك ديالنا رحنا موراك، رحنا موراك، أي حاجة أي قرار رحنا موراك يا ملكنا الغالي. وكنقولوا للخونة أو جبهة البوليزاريو، كنقولوا لكم بأن المغرب متشبت بصحرائه منذ الأزل، منذ الأزل متشبت بصحرائه، وغتبقى مغربية. ومازال إن شاء الله الوقت غادي تبين الحقيقة، وغتبين الخونة، وغتبين كل واحد أو المدبرين لهاد المشاكل اللي كتوقع عندنا في الصحراء المغربية. ما نقولوش الغربية، نقولوا المغربية. وتحية نضالية لكاع الإخوان اللي سمحات لهم الفرصة باش يديروا وقفات، باش يمشيو للكركارات، باش يمشيو يديروا مظاهرات. كنقول لهم تحياتي لكم. الناس اللي قدوا تحياتي لكم والله يعاونكم، والناس اللي ما قدوش فالصوت ديالهم والحب ديالهم للبلد ديالهم يكفي. دامت الصحراء مغربية، ودام الملك محمد السادس ملكنا المحبوب نصره الله وأيده وأطال في عمره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي المغاربة داخل الوطن خارج الوطن، وتحية لخوتنا الجزائريين. ماشي النظام، حنا الجزائريين خوا خوا. الموضوع ديال اليوم غادي نهضروا على الصحراء المغربية. الصحراء مغربية وتبقى مغربية بشعارنا الدائم أبدا، الله الوطن الملك. خوتي خواتاتي، كما يعلم الجميع أن صاحب الجلالة نصره الله يحترم المعايير الدولية، يعني كيحترم مجلس الدولي على حساب الصحراء المغربية. هاد المرتزقة خوتي كيف ما كتشوفوا كيحاولوا يديروا الشغب والبلبله كيف ما كتشوفوا، كيف ما وقع في الكركارات. خوتي خواتاتي، جابوا واحد المرتزقة وحطوهم تماك، هادوك هما اللي كيتسماو المرتزقة، هادوك هما البوليزاريو اللي كيديو الاولاد ديالهم كيجندوهم في كوبا وكيجي كيحطوهم تماك، يعني كيقولوا بالله هادو هما البوليزاريو، الدولة الوهمية. خوتي خواتاتي، شعارنا الدائم ابدا، الله الوطن الملك. السلام عليكم خوتي الزويونين، خوتي الزويونات، معكم ياسر القنيطري في القناة ديالو الثانية. اول حاجة بغيت نوجه واحد التحية كبيرة للمغاربة اللي داخل الوطن، من طنجة حتى للكركارات، والشعار ديالنا الدائم الله الوطن الملك. وما نساوش خوتنا وحبابنا الجزائريين، حنا راه خوا خوا، ال politique ما عندنا ما نديرو به. وعاش الملك والصحراء مغربية وتبقى مغربية بالشعار الله الوطن الملك. امح عليكم حتى الصباح.